ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا سنة أولى، عاملين ايه؟ أنا تسنيم جمال من الفرقة الرابعة. هشرح لكم سكاشن فسيولوجي إن شاء الله. معلش اتأخرت عليكم في التسجيل السكاشن عشان كان عندنا معركة أطفال كده. على ما خلصنا يعني من كام يوم كده. فإن شاء الله هو الموضوع بسيط. هما مش كتير، حتى الفسيولوجي هما سكشنين 2 بس. وكلهم سهلين ان شاء الله، زي ما تعودنا من الموديول اللي فات ان احنا هنشرح السكاشن عادي، وهنقول الحاجات اللي هي ايه تنفع تتسأل او السؤال يجي ازاي في الامتحان يعني. فان شاء الله الموضوع بسيط وما تشيلوش هم يعني. طيب، عندنا السكاشن الكارديولوجي بقى بتتكلم على ايه في الموديول الكارديو. بصوا، هو السكاشن بتبقى عباره عن، يعني هنا في الكارديو يعني عباره عن سكيلز او مهارات انت المفروض بتتعلمها او بتكتسبها. زي مثلا ان انا في السكشن الاول المفروض انا هتعلم 3 حاجات. اول حاجه اللي هي ان انا احط السماعه على الهارت او على الشيست، المفروض انا هسمع ايه، اللي هي الاوسكالتيشن. تاني حاجه اللي هي ازاي اقيس الضغط، اللي هو البلاد بريشر، ازاي اقيس الضغط. تالت حاجه ازاي احس البلسيشن او البلس او اللي هو النبض، احسه والمفروض يبقى ازاي اصلا النورمال بتاعه او كده. ده بالنسبه لاول سيكشن. السيكشن التاني بيتكلم على رسم القلب او الاي سي جي. انتوا تقريبا اخدتوا فكره عنه في النظري، انا فاكره وكان علينا في النظري اصلا. ف... فان شاء الله يعني هيبقى الموضوع برضو بسيط، مش طويل قوي. فان شاء الله الموضوع بسيط وما تقلقوش. ركزوا معايا بس، هنقسمهم على سيكشن، على فيديوهين، عشان ما يبقاش الموضوع طويل قوي عليكم وانتوا بتسمعوا. بس الموضوع بسيط ان شاء الله. طيب نبدأ بقى. أول سيكشن معانا اللي هو الإيه، بيتكلم على 3 حاجات مختلفين، يعني ملهمش علاقة ببعض أصلا. أول حاجة اللي هي cardiac auscultation. auscultation في البطنة يعني أو عموما يعني معناها إن أنا لما أجيب السماعة بتاعة الدكتور دي أحطها على في أي مكان بسمع حاجة. طيب هنا إحنا في كارديو، فلما أحط السماعة على الهارت أو على الشيست المفروض هسمع إيه الأصوات الطبيعية اللي أسمعها في الهارت، وبتدل عن ايه، على ايه، وبتعبر عن ايه وكده. طبعا انا في فسيولوجي بعرف الحاجه النورمال عشان لما اروح البطنه واعرف الابنورمال يبقى انا عندي فكره، اعرف اقارن بين النورمال والابنورمال. ماشي، فانا دلوقتي بعرف الاوسكالتيشن النورمال عشان كده، عشان لما اروح البطنه واعرف الابنورمال ابقى انا اصلا عندي فكره عن الحاجه الطبيعيه اللي المفروض تتسمع، فلما تتغير يبقى انا اعرف دي ايه المشكله يعني. ماشي. تاني حاجه اللي هي الريديال بالس، اللي هو إيه، النبض، او اقيس النبض بتاع العيان، ومفروض ايه اصلا البلس النورمال يبقى شكله ايه. ومفروض البلس ده بس بعمل له اكزامينيشن ايه ازاي. طيب تالت حاجه البلاد بريشر تكنيك، او ازاي انا اقيس الضغط، الارتيريال بلاد بريشر، ازاي اقيس الضغط بجهاز الضغط. ماشي. طيب دول ال3 موضوعات اللي معانا، هم عملي اكتر يعني. حاسه ان هو المفروض لو انا كنت قاعده معاكم مثلا وانتوا قدامي كان هيبقى الموضوع اسهل، بس يعني احنا هنتكلم على قد، وهجيب لكم صور برضو ايه توضح اللي احنا بنقوله. ماشي. بصوا، اول حاجه cardiac auscultation. بيقول لك the beating of human heart is associated with production of several sounds. يعني نبض القلب اللي هو الانقباض والانبساط بتاع الهارت بيبقى لما تحط السماعة بقى على الشيست انت بتسمع اصوات. طيب ايه الاصوات اللي انا المفروض اسمعها؟ قبل ما نقول الاصوات اللي المفروض اسمعها ومين بالظبط اللي بيعمل الاصوات دي، احنا هنتكلم الاول ايه كحاجه فكره بسيطه عن ازاي الدم اصلا بيتنقل جوه الايه الهارت. احنا عارفين ان في رايت اتريوم وفي رايت فينتريكل، وفي بعد كده في ليفت اتريوم وايه وليفت فينتريكل. ماشي. الرايت سايد ده بيبقى فيه نون اوكسجينيتد بلاد، والليفت سايد بيبقى فيه اوكسجينيتد بلاد. ماشي. عندنا اول حاجه السوبيريور فينا كيفا والانفيريور فينا كيفا، بيجمعوا الدم من كل اجزاء الجسم وبيبقى دم فينوس، ويجمعوه في الرايت اتريوم. وبعد كده الرايت اتريوم بيبدا ينزل الدم على الرايت فينتريكل عن طريق الصمام اللي هنا اللي هو اسمه ترايكاسبيد فالف. بعد كده الدم اللي هو في الرايت فينتريكل ده عايز يروح اللنج عشان يحصل له اوكسجينيشن، فبيطلع في حاجه اسمها البلمونري ترانك او البلمونري ارتري. البلمونري ده هيروح على مين؟ على اللنج. اللنج بقى دي وظيفتها ان هي هتاخد ثاني اكسيد الكربون وتحط الاكسجين في البلد. بعد كده الدم اللي راجع من اللنج ده هيرجع لحاجه اسمها البلمونري فينز، 4 بلمونري فينز. ال4 دول هيروحوا صابين هنا في الليفت اتريوم، ده دم فيه اكسجين. بعد كده الليفت اتريوم هينزل على الليفت فينتريكل عن طريق اللي هو الصمام اللي هنا اللي هو الميترال فالف. ماشي. بعد كده الليفت فنتريكل ده عايز يوزع الدم الاكسجينيت على الجسم كله، فهيروح ضخه في مين؟ في الاورطه. والاورطه بقى هيوزع على ايه؟ على جميع اجزاء الجسم. يبقى انا دلوقتي عندي 2 صمامات بين الاتريوم والفنتريكل، هنا الترايكاسبيد وهنا ايه؟ الميترال. ودول الاستراكشر بتاعهم متشابه شويه. وبعد كده عندي في صمامات من نوع تاني اللي هم ستيميليونر فالف او الصمامات الهلاليه اللي هم بتوع البلمونري وايه والاورطه. طبعا اللي انا قلته ده كله انتوا عارفينه من النظري، عشان كده انا قلت ايه بسرعه، بس بقول لكم كمراجعه ايه سريعه.
يبقى انا عندي نوعين من الصمامات، اتريو فنتريكولار فالف او الاي في فالف اللي هو الميترال والترايكاسبيد، وعندي السيميليونر فالفز اللي هم الايه الاورتيك والبلمونري. ماشي. طيب طيب انا دلوقتي بتكلم في مين اصلا؟ بتكلم على الكاردياك اوسكالتيشن. انا لما اجيب السماعه دلوقتي وحطيتها على الشيست بتاع العيان، انا سامعه نبضات بس انا مش عارفه دي ايه وايه سببها ومين بالظبط اللي عامل الاصوات دي. هل مثلا لما الدم ماشي في الفيسلز هو اللي عمل الاصوات؟ طب هل لما اتنقل من هنا لهنا هو اللي عمل الاصوات؟ طب مثلا الصمامات هي اللي عملت الاصوات؟ بصوا، اللي عمل الاصوات هو الفالفز مبدئيا. يعني الدم وهو ماشي جوه الفيسلز او جوه الهارت هنا مفيش اصوات، ما بنلوش صوت. لو عمل صوت يبقى ايه؟ حاجه ابنورمال، يبقى ابنورماليتي بقى ناخدها في البطن بعد كده. انما اللي بيعمل النورمال ساوند هو الصمامات، الفالفز، الاي في فالفز او السيميليونر فالفز اللي هم الاورتيك والبلمونري. يبقى الاصوات اللي انا بسمعها دي او لما انا احط السماعه اللي انا بسمعه ده بسبب الصمامات. طيب ازاي الصمام بقى بيعمل الصوت؟ هتخيل ان انا مثلا عندي اوضتين كده، اوضه هنا واوضه هنا، وفي النص هنا في ايه؟ في باب هنا. الاوضه دي تشامبر من الهارت، والاوضه التانية دي برضو تشامبر تانية، مثلا اتريوم وفنتريكل، او مثلا وبرضو هعتبر ان الاورطه والبلمونري برضو ايه اللي هي الشامبر التانية. ماشي. فمهم افهمكم الفكره الاول ازاي الصمام بيعمل صوت. انا عندي اوضتين تشامبر، نفترض ان هما اتريوم وفنتريكل، وفي النص بينهم في هنا باب، والباب دوت هو قافل خالص. ماشي. فانا دلوقتي وفي بقى هنا البلاد اللي هو الحنفيه، يعني اللي جايه عماله جايبه من الاي في سي مثلا من الانفيرو فينا كيفا، عماله تصب الدم في الاوضه دي، والاوضه دي عماله تتملي على الاخر، تتملي على الاخر، تتملي على الاخر. وبعد كده لما اتملت راحت زقت الباب فتحته، والدم اتنقل في الاوضه التانية. هل فتحه الباب دي هتعمل صوت؟ تخيل انت الاوضه اللي انت قاعد فيها اتملت ميه على الاخر، وراحت الباب اتزق فتح، مفيش صوت حصل، هي بس الميه خرجت وخلاص بالضغط اللي جوه. ماشي. يبقى فتحه الصمام ما بتعملش صوت. طيب لما الاوضه التانية دي بقى الميه اللي هنا اتنقلت هنا، ماشي، فدي الاوضه اللي هي على الشمال ديت، الاوضه ديت ايه اتملت، فراحت رازعه الباب وقافلاه، بالعكس يعني بدل ما راحت ايه رازعاه وقافلاه. طيب يبقى رزعة الباب وقفلته دي هي اللي عملت الصوت. يبقى نيجي هنا للفكره اللي انا عايزه اوصلها لكم، ان مين اللي ايه بالظبط اللي في الصمام بيعمل الصوت. اول حاجه، هل هو الاوبننج فتح الصمام ولا الكلوجر اللي هو قفل الصمام؟ اللي بيعمل الصوت هو الكلوجر اوف الفالف، يعني اما الصمام يقفل بعد ما الدم يعدي منه ويقفل، هي بيترزع كأن باب بيترزع، دوت هو ايه اللي بيعمل الساوند او الهارت ساوند. طيب هل فتحة الباب يعني الأوضة لما فتحت والدم خرج منها بقوة الضغط عمل صوت؟ لا، ده هو الباب اتفتح بس وخلاص فما عملش صوت. يبقى دي عايزين ايه حاجة نتفق عليها، ان اللي بيعمل الهارت ساوند هو كلوجر اوف الفالفز. ماشي. وحسب الصمام بقى هل هو اي في فالف ولا سيميليونر بيختلف نوع الهارت ساوند. ماشي. يبقى وصلنا دلوقتي لفكره ان كاردياك اوسكالتيشن، انا بجيب السماعه بتاعتي واحطها على الشيست، سمعت صوت، الصوت ده نتج عن ايه لحد دلوقتي؟ ان في صمام قفل. طيب انهي صمام اللي قفل بالظبط او ايه الساوند اللي انا بسمعه؟ قال لي في ده بقى اللي هنعرفه في حاجتين، في حاجه اسمها فيرست هارت ساوند وفي حاجه اسمها سكند هارت ساوند، والاتنين ناشئين عن closure of a valve، يعني في قفلة صمام هي اللي عملت الصوت سواء كان first أو second. طيب الفيرست هارت ساوند قال لك ده بيبقى ناتج عن قفلة الاي فالف أو الاتريو فنتريكولار فالف، اللي هم ايه مين الاتريو فنتريكولار اللي هم بين الاتريا والفنتريكل، على الرايت اللي هو ترايكاسبيد وعلى الشمال اللي هو الميترال. يبقى قفلة الميترال أو الترايكاسبيد تعمل لي الفيرست هارت ساوند أو الاس 1. انا اصلا بحط السماعه بسمع ايه، لو حد عنده سماعه يجرب، لب دب لب دب، يعني خبطتين، يعني لب دب لب دب كده، هي اصلا اسمها لب دب. ماشي. الفيرست هارت ساوند هو اللب، هي دي الفيرست هارت ساوند او الاس 1، والدب التانية دي سكند هارت ساوند او الاس 2. ماشي. يبقى الفيرست هارت ساوند ده ناتج عن قفله الاتريو فنتريكولار فالف ميترال او ترايكاسبيد. طيب انما السكند هارت ساوند ده عن قفله السيميليونر الاورتيك والبالمونري. على فكره ركزوا معايا، دي اهم، ده هو الجدول ده اهم حته في الاوسكالتيشن مفيش غيره. فدلوقتي الاي في فالف او سواء كان الميترال او ترايكاسبيد، الدم عدى منه وقفل، الصمام قفل فعمل حاجه اسمها اس 1. طيب البلمونري والاورتيك الدم اتنقل من الفنتريكل راح الاورطه او البلمونري، وبعد كده الصمام قفل اللي هو السيميليونر، فعمل لي سكند هارت ساوند اللي هو الاس 2 اللي هي ضب، دي اس 1، والضب دي اللي هي اس 2. ماشي. فطيب يبقى كده نرجع تاني للاس 1 اللي هي الفيرست هارت ساوند. ده بيقول لك مواصفاته بقى ان هو بيبقى ايه، كل حاجه فيه بحرف ال. الفيرست هارت ساوند ده بيبقى لو بيتشد، لو بيتشد وهاي بيتشد، يعني حده الصوت،
يعني مثلا زي صوت البنات بيبقى هاي بيتشد رفيع او حاد، وصوت الولاد بيبقى لو بيتشد بيبقى تخين. ماشي. فبيقول لك الفيرست هارت ساوند ده بيبقى لو بيتشد ساوند، صوت واطي عشان تردده مش واطي، بيبقى حدته اقل عشان بيبقى ايه تردده اقل 60 هرتز. انما السكند هارت ساوند ده بيبقى هاي بيتشد صوت حاد فبيبقى 100 هرتز. طيب تاني حاجه ان الفيرست هارت ساوند ده بيبقى عباره عن لب، والصوت التاني السكند بيبقى دب. قلت لكم نسمع اللب دب لب دب، فلب هي فيرست وبعد كده بيجي بعدها ايه دب. ده وصفها يعني كأنك بتقول لب. طيب ده بيقول لك ده بتسمعه بالبل وده بتسمعه بالديافرام. ايه دول بقى؟ بصوا دي اجزاء في السماعه، يعني السماعه بتاعتك لها صوره اهيت، بيكون في الحته اللي بنسمع بيها دي فيها حته ناحيه صغيره وناحيه واسعه. الواسعه دي اسمها الديافرام، والتانية اسمها الضيقه اسمها بل. ماشي. يبقى السماعه عندي الجزء الضيق ده اسمه بل، والجزء الواسع ده اسمه ديافرام. بل بنسمع بيها الاس 1، والديافرام بنسمع بيها الاس 2. ماشي. يبقى انا لما اكون عاوزه اسمع اس 1 فيرست هارت ساوند، هو على فكره الاثنين بيسمعوا الاثنين، يعني البيلي يسمع لي اس 1 واس 2، والديفرام برضو يسمع لي اس 1 واس 2، بس بيقول لك انهي الصوت ادق فيه او الصوت اعلى عند مين. لو انا عاوزه اسمع اس 1 يستحسن اسمعه بالبل، هلاقي الصوت اعلى شويه. لو انا عاوزه اسمع اس 2 يبقى بالديفرام احسن، هيجيب لي صوت احسن. لكن الاثنين بيسمع اي ناحيه بتسمع الصوتين عادي. ماشي. ده بس ايه معلومه لكم يعني. يبقى لكن لما يسالني في الامتحان هقول له دي بالبل ودي بالديفرام طبعا يعني عشان يبقى قارنت. فاهمين؟ طيب يبقى قلنا first heart sound ده مميزاته ان هي بحرف ال بيبقى اللو بيتشد لب ساوند وبيتسمع بيه البل. وكمان حاجه كمان ان هو اللونجر ده بيبقى اطول، وقت اطول شويه بيبقى 16 من 100 سكند، انما ده شورتر بيبقى 1 من 10 سكند، يعني فرق 6 من 100 حاجه بسيطه، بس هي السكندز اصلا بتفرق في في الكارديولوجي عموما. يعني السكندز دي بتفرق. فده يعتبر لونجر اللي هو الفيرست عشان هو بحرف ال برضو. وانما السكند بيبقى ايه شورتر. ممكن نحفظ سكند اس مع شورت اس، يعني اي طريقه تحفظوها بيها، لكن انا كنت بحفظها ان اي حاجه بحرف ال دي تبقى تبع الفيرست ساوند، يعني لو بيتشد ولب وبالبل واللونجر. ماشي. فانا كنت بسمع بحفظها كده، واي حاجه والعكس بقى هيبقى في الايه في السكند. طيب الريليشن بقى تو كاردياك سايكل. الكاردياك سايكل انتوا اخدتوها برضو في النظري، هي اصلا في محاضره عن الكاردياك سايكل اللي هو بيبقى عباره عن كونتراكشن وريلاكسيشن والكلام ده، انتوا بقى عارفينها في النظري اكتر مني يعني. فبيقول لك ان الفيرست هارت ساوند ده ايه علاقته بالكاردياك سايكل بقى، موقعه ايه من الكاردياك سايكل. واحنا قلنا اصلا الاس 1 ده بيبقى عباره عن قفله الاتريو فنتريكولار فالف، اللي هو الدم بيتنقل من فوق من الاتريا لحد الفنتريكل، وبعد كده الصمام يقفل فان يسمع الصوت اللي هو الاس 1، سواء كان الميترال اللي قفل او تريكاسبيد اللي قفل احنا سمعنا اس 1. فبيبقى ريليتد للايزومتريك كونتراكشن فيز، واول حاجه اول جزء من الايجكشن فيز. مش احنا عارفين في الكاردياك سايكل لما يكون لما الدم بينزل من هنا لهنا مثلا في ناحيه اليمين مثلا تريكاسبيد افتراضا يعني، الدم نزل من هنا لهنا، وبعد كده المفروض اول ما الدم بينزل بيحصل حاجه فيز كده اسمها ايزومتريك كونتراكشن، دي بتكون قبل الايجكشن، يعني قبل ما الدم يتنقل يروح في البلمونري او في الاورطه، بيبقى في حاجه اسمها مرحله اسمها الايزومتريك، بيكون على مستوى المصل لكن طول المصل فايبر نفسه ما اثرتش لسه، دي بيبقى اسمها ايزومتريك كونتراكشن. وفي برضو واحده تانية اسمها ايزومتريك ريلاكسيشن، دي بتكون تبع الاس 2. فالمهم دلوقتي ان هو بيكون الساوندز دي احنا بنتكلم في ثواني اصلا، يعني مجرد ما الصمام قفل احنا في مرحله الايزومتريك كونتراكشن. وبرده في الاس 2 بالمره واحنا في نفس الصوره، لما الدم يخرج من هنا يروح الاورطه او يخرج من الليفت فنتريكل يروح البلمونري، مجرد ما الدم خرج من هنا والصمام ده قفل احنا في مرحله ايزومتريك ريلاكسيشن، عشان الفنتريكل بيبدا يحصل له ايه ريلاكسيشن، عشان الدم ينزل، عشان السايكل اللي بعدها تتعاد تاني. فاهمين انتوا بقى في الكاردياك سايكل عارفين الحاجات دي. فبيقول لك ان الاس 1 او اللي هو ده بيبقى عباره عن قفله الاي في فالف، ده بيبقى ريليتد لمرحله الايزومتريك كونتراكشن. عشان ليه ايزومتريك كونتراكشن؟ لان بعدها هيحصل كونتراكشن وايجكشن للبلد عشان يخرج في الاورطه والبلمونري. فاحنا ايه فهو اصلا الدم لسه نازل من فوق، هو الدم لسه نازل دلوقتي من هنا، فاحنا المفروض الصمام ده قفل، سمعنا الاس 1
بكون انا في مرحله الايزومتريك كونتراكشن، وبعد كده الدم هيتضخ هنا في الفيرست بارت اوف الايجكشن فيز، يبقى انا كده في ايه في الاس 1. وقلنا هو واخد مرحلتين، يعني هو واخد الايزومتريك كونتراكشن، واخد اول حته من الايجكشن. ليه؟ عشان هو لونجر. مش احنا قلنا ان ده اصلا بيبقى لونجر، اللي هو زمن الاس 1 بيبقى اطول شويه من التاني، فانا بلحق او بلحق حته كمان من الايجكشن فيز. انما الاس 2 ده بيكون قلنا ده قفله السيميليونر فالف، اللي هو البلمونري والايه والاورطه، الدم اتضخ فيهم. فالدم اتضخ، وبعد كده الصمام ده قفل وده قفل، بس لسه احنا في مرحله الايزومتريك ريلاكسيشن. عشان يبدا يحصل ايه ريلاكسيشن للفنتريكل بعد ما ضخ الايه الدم. ماشي، يبقى كده عرفنا ايه العلاقه بتاعته بكاردياك سايكل. بعد كده الاوسكالتاتوري اريا، ايه احسن مكان بقى احط السماعه فيه بالظبط عشان اسمع اس 1؟ احسن مكان على التشيست يعني. هل هحطها في اي حته وخلاص هسمع؟ هسمع، بس احسن حته بقى اللي هو يعني الاوسكالتاتوري اريا بالظبط، اللي تجيب لي اس 1 وتجيب لي اس 2 دايما افتكر هي دي اللي هتحل لي كل حاجه. قلنا ده عباره عن قفله الميترا والتركاسبيد في الميترال اريا والتركاسبيد اريا. السكند هارت ساوند في البلمونري والاورتيك، يبقى هسمعه على البلمونري اريا والاورتيك اريا. دي ارياز او اماكن معينه، هقول لكم هي فين بالظبط دلوقتي، بسمع عليها الايه الاصوات. ده احسن مكان تسمع عليه الميترال وتريكاسبيد وكده. ماشي، يبقى كده عرفنا المقارنه بتاعه الايه الفيرست والسكند هارت ساوند. يبقى الفيرست هارت ساوند ده بيبقى قفله الايه الاي في فالف، وبيبقى كل حاجه فيه بحرف ال لو بيتشت، صوت حدته قليله، وبيبقى اللب ساوند، وبتسمع احسن حاجه بالبل، وبيبقى زمنه اطول لونجر 16 من 100 سكند، وبيبقى ريليتد للايزومتريك كونتراكشن والاول جزء من الايجكشن. ماشي. وده بيتسمع احسن حاجه على الميترال وتركاسبيد اريا. انما الاس 2 ده بيبقى عباره عن قفله السيميليونر فالف، وبيبقى هاي بيتشد ساوند، وبيبقى داب ساوند، وبتسمع احسن حاجه بالديافرام اللي هي الناحيه الايه الواسعه بتاعه السماعه. طيب وده بيبقى شورتر، بيبقى اقصر، بيبقى 1 من 10 سكند. ده ريليتد للايزومتريك ريلاكسيشن فيز، وبيتسمع احسن حاجه على مين؟ على البلمونري اريا والاورتيك اريا. طيب الارياز دي بقى فين؟ دي صورة وحاططها لكم، بتقول لك الفيرست هارت ساوند ده بيبقى عبارة عن قفلة الاي في فالف. ادي الدم اهو نزل من هنا ومن هنا، وبعد كده الصمام ده قفل، وعامل لك السهم ان الصمام قفل. فلما الصمام قفل كأن الباب اترزع فعمل اس 1، عشان دوت اي في فالف. ماشي. هنا بعد كده الاس 2 ده بيبقى ايه؟ قفلة السيميليونر. ادي الدم اهو في الفنتريكل، هي رسمة غريبة شوية بس هي من الداتا يعني. ماشي. ادي خرج في الاورطة والايه والبلمونر اهو. ماشي. فبعد كده هو قفل الصمام اهوت، فلما الصمام قفل الباب اترزع، فعمل ايه الاس 2 عشان ديت ايه سيميليونر فالف. واحنا بنكون هنا في مرحله الايزومتريك ريلاكسيشن عشان الدم بيبدا ينزل. لو شايفين الدم اول ما الدم اتضخ هنا في الاورطه والبلمونري، اللي بيكون الفالف التاني ده اللي هو الاي في فالف فاتحين عشان ينزلوا الدم، فاحنا بنكون في مرحله الايزومتريك ريلاكسيشن عشان كده. ماشي. طيب الارياز بقى دي فين؟ بيقول لك هل هنا يعني بيقول لك على الهارت اهوت على الشيست من بره، مكان موريك مكان الصمام. يعني مثلا الصمام البنفسجي ده الميترال، وده الاخضر ده التريكاسبيد، والاورطه اللي هو الازرق، والبلمونري الدايره الحمراء. تبقى هل انا بحط السماعه على الصمام بالظبط؟ يعني يعني هروح احط السماعه فوق الصمام اسمعه؟ لا، قال لك في حته اسمها الميترال اريا والبلمونري والتريكاسبيد اريا وكده. الحته دي بتبقى احسن مكان في الشيست كله تسمع عليها الصوت بتاع الصوت اللي انت عايزه. ماشي. فبيقول لك في حاجه اسمها الميترال اريا، هي مش فوق الفالف. هي الفالف هو البنفسجي ده، الميترال اريا مش هي فوق الفالف. انا عايزه افهمكم بس ان الاريا مش بتبقى فوق الفالف بالظبط، لا، هو الصوت لما بيتنقل في حته معينه، هي دي اللي انا بسمع عن ده احسن حاجه. ماشي. فالمهم بقى عايزين نعرف الاريا الاماكن دي فين، الارياز في دي فين. اول حاجه نيجي للاس 1، قلنا بنسمعه على الميترال والتريكاسبيد اريا. الميترال اريا بتبقى في الليفت دي فوق النبل، لو انتوا عارفين النبل فين، او فوق الايبكس، الايبكس بتاعت الهارت، الايبكس دي بتبقى في الليفت فيفث انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين. كلنا عارفين اصلا دي جمله مشهوره، في اشهر جمله في الكارديو، ليفت فيفث انتركوستال سبيس. بصوا احنا عندنا السبيس، الانتركوستال سبيس المفروض ان معديه في النبل، قصدي الميد كلافيكولار لاين معديه في النبل. طيب الفيفث انتركوستال سبيس ازاي؟ بصوا احنا عندنا الريبس اهيت،
وكل ريب تحته السبيس بتاعته. يعني دي الفيرست سبيس، وبعد كده السكند انتركوستال سبيس، والثيرد والفورث والفيفث. الفيفث بقى دي اللي هي الليفت فيفث انتركوستال سبيس. انا عشان احدد اي نقطه اصلا بقول خط افقي وخط راسي. الخط افقي اللي هو الليفت فيفث انتركوستال سبيس، والافق الراسي اللي هو ميد كلافيكولار لاين اللي هو الخط اللي معدي بالنبل، اللي هو انت بتحط السماعه على النبل بالظبط، يبقى انت على الايبكس، يبقى انت على الميترال اريا. يعني مثلا لو اقول لك لما تروح هنا جاي يقول لك في البطن يقول لك اسكالتيت الايبكس، يعني قصده على الميترال. فاهمين؟ دي اسمع عليها مين؟ هسمع عليها اس 1 طبعا. طيب التريكاسبيد اريا دي سهله جدا، بتبقى على الليفت باراسترنال. ادي الاسترنم اهيت، خط موازي للاسترنم اسمه باراسترنال، في واحد على الليفت وواحد على الرايت، احنا في الليفت باراسترنال. تيجي تحت الاسترنم كده ناحيه الشمال وتروح حاطط سماعتك، هتسمع ايه؟ دي تريكاسبيد اريا، تسمع عليها برضو اس 1. ماشي، يبقى انا كده عندي الميترال وتريكاسبيد. الميترال دي فوق الايبكس في الليفت فيفث انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين، والترايكاسبيد اريا ليفت باراسترنال، وبتبقى في الفورس سبيس. يعني لو ادق، لو عايزين حاجه ادق يعني في الفورس سبيس، بس انت لو حطيتها باراسترنال تحت خالص كده هتسمع برضو ترايكاسبيد اريا. ماشي، دي بتبقى ايه في الغالب في الفورس سبيس يعني. طيب البلمونري والاورتيك اريا بقى عشان نسمع اس 2. الاورتيك اريا الاثنين في السكند سبيس، يعني في السكند انتركوستال سبيس، بس في واحده على الليفت وواحده على الرايت. البلمونري على الليفت والاورتيك على الرايت. سمع حد فيكم دلوقتي بيقول لي ازاي ده الاورطه اصلا ناحيه الشمال والبلمونري ناحيه اليمين؟ هقول لك انا قلت لك اصلا ان انت الصوت اللي بتسمعه ده بسبب الفيسل، بسبب الاورتيك ارتري او البلمونري ارتري. لا، انا بقول الاورتيك فالف والبلمونري فالف. يبقى انا عاوزه اوصل لكم ان الصوت اللي انا بسمعه ده ريليتد للفالف، ومكان الفالف مش ريليتد خالص للفيسل. عشان كده الاورطه هنا ناحيه الاورتيك اريا ناحيه اليمين، والبلمونري اريا ناحيه الشمال، مش العكس. يعني عشان انتم متعودين الاورطه ناحيه الشمال اصلا، وعشان بيطلع من الليفت فنتريكل، والبلمونري ناحيه اليمين بيطلع من الرايت. لا، هو مش كده. هو الساوند الاورتيك اريا بتبقى ناحيه اليمين في السكند سبيس، وفي البلمونري اريا برضو بتبقى ناحيه في السكند سبيس برضو، بس ناحيه الايه الشمال. يبقى دي الارياز. يعني ممكن مثلا يشاور لك في، طبعا اماكنهم مختلفه خالص يعني ما تلخبطش. لو شاور لك على اي حاجه فيهم مثلا في الامتحان، شاور لك دي مين؟ هي دي فوق خالص، هي في السكند سبيس اهي، وناحيه الشمال يبقى بالمونري. شاور لي ناحيه بره كده اللي هي الميترال اريا اللي هي الايبكس في الليفت في السبيس الخامسه فيفث سبيس، وبتبقى ميد كلافيكولار، يعني هي بتبقى متطرفه خالص ناحيه بره. ماشي. الترايكاسبيد بتبقى باراسترن لازقه في الاسترنم بس ناحيه الشمال، ليفت باراسترنال، دي ترايكاسبيد. وبيقول لك هيقول لك مثلا هنسمع عليها ايه؟ طبعا الميترال دي هنسمع عليها اس 1، والترايكاسبيد هنسمع عليها اس 1. الاورطه برضو في السكند سبيس بس ناحيه اليمين، دي هنسمع عليها اس 2، دي اس ايه 2. ممكن بقى يسالك في الساوند، طبعا الجدول ده مهم جدا. هيسالك مثلا تسمعوا احسن بالبلو ولا بالديافرام؟ ده ريليتد لانهي حاجه في السايكل، كاردياك سايكل كده يعني. ماشي. يبقى ده كده بيقول لك السيجنيفيكانس بقى، اهميه الساوند دي ايه. if abnormal heart sound indicate cardiac disease زي valve disease بتعمل lead to murmur. بص، هي كلمة ميرمر دي اللي هتخلينا اخش في الموضوع يعني. بصوا كلمة طبعا بيقولك ان انت اهمية ان انت تعرف الهارت ساوند ايه النورمال اللي هي اس 1 واس 2، عشان لما تلاقي حاجة غريبة عن كده تعرف ان دي ابنورمال، تعرف ان هي في مرض هنا. ماشي. وقلنا الاصوات دي ناتجة عن الفالف، فيبقى مشكلة في الصمام، يبقى انا عرفت ان في مشكلة في الصمام. ماشي. طيب الاس 1 ده قلنا ريليتد للميترال والتريكاسبيد، يبقى لو لقيتهم مختلفين يبقى الميترال فالف ده فيه مشكله. ميترال ريجيرج، ميترال ستينوزس، اللي هو صمام ضيق او بيرجع الدم بالعكس. فاهمين؟ ده اهميه ان انت تعرف النورمال. وبيقول لك ايه بقى كلمه ميرمر اللي هو بيقولها دي؟ كلمه ميرمر معناها turbulence of blood flow، بيعمل صوت. يعني ايه؟ يعني الصمام مثلا الميترال مثلا الدم فيه بينزل كده، بينزل من الليفت اتريوم للليفت فنتريكل. المفروض ان الصمام ده بيقفل وخلاص وانت تسمع الصوت بتاع اس 1. طيب لو في بقى ده في حاجه اسمها مثلا مايترال ريجيرج، الصمام دوت بعد ما الدم بينزل الصمام ده مهوي، بيبدا شويه دم تانيين يرجعوا، فصوت الدم اللخبطه اللي حصلت ده بتعمل حاجه لخبطه في الصوت، بتعمل صوت كده اسمه ميرمر. الميرمر دي بقى تعرفوها في الكارديو لها انواع كتير وكده. فالمهم ان دي بيبقى ايه لخبطه الدم دوت او يمشي في اتجاه مختلف او كده، دي بتعمل ايه ميرمر.
وكمان لو في فالف ديزيز برضه هيأثر على اس 1. يعني بدل ما اس 1 لها صوت معين انت متعود عليه، هتلاقي صوتها مثلا بقى عالي accentuated، اسمها accentuated. الصوت هتلاقي اس 1 بقت عاليه قوي او قليله، زي مثلا في الميتال ريجيرج ده بيخلي الاس 2 واطيه خالص لدرجه بتبقى واطيه جدا، اسمها muffled اس 1. فالمهم يعني بيقول لك ان دلاله ان انت تعرف الحاجات دي ان انت تعرف لما تعرف النورمال هتعرف الابنورمال. ماشي، بس هو عايز يقول لك كده يعني. طيب ايه بقى الحاجات اللي انا بستخدمها؟ هي السماعه بتاعتي في الاوسكالتيشن ما بستخدمش غير السماعه. وبيقول لك بقى وصف اجزاء السماعه دي: الاير بيس الحته اللي بتحطها في ودانك، ودي التيوب اللي هي بتنقل الصوت، وبعد كده قلنا الحته المهمه دي البل وديافرام. ممكن بقى يسألك على دي الهيد بتاعة السماعة، بس فيها ناحية ضيقة وناحية واسعة. البل قلنا بنسمع فيها أحسن حاجة S1، والديافرام بنسمع فيها S2 أحسن حاجة. ماشي، هو ممكن يجيب لك صورة السماعة ويقول لك البل ده بنسمع ده مين، هتقول له البل. يقول لك بنسمع بيه مين، هتقول له S1. ممكن يسألك بقى في S1. فاهمين؟ هي مفيش صور كتير في الداتا، يعني انا نقل صور من الداتا متعمدة عشان ايه نبقى عارفين الصور اللي نزلت لنا يعني. طيب يبقى كده خلصنا اول حاجه الايه الاسكالتيشن بتاع الهارت. يبقى سهله خالص، هو بس الجدول ده اهم حاجه اعرف بيتكلم على ايه يعني. بس والارياز برضو لو سالني على اي واحده، هو الموضوع كله ريليتد للجدول في الاخر. طيب نيجي لتاني موضوع معانا بقى اللي هو بالبيشن اوف راديال بالز. بالبيشن يعني احس بايدي، ده برضو في البطنه احس بايدي بقى. الراديال بالس اللي هو ايه، احس النبض زي ما انتوا عارفين في شايفين في الصوره وبتشوفوا في المسلسلات كلها ان هو بيجي يحس البلس بيحسه من هنا الراديال عشان ده الراديال ارتري، والبلسيشن بيحس ايه النبض. بيقول لك it's the wave of ventricular contraction that spread or propagate along the wall of the blood vessel. احنا عارفين ان الهارت بيضخ الفنتريكل اللي هو الليفت فنتريكل، يعني بيضخ الدم في الايه في الاورطه، والاورطه بقى بيروح يوزع الدم لجميع الفيسلز، منها الراديال بالس. طبعا اللي بختار الراديال عشان ده بيبقى سهل، يعني اقرب حاجه ليا وكمان محسوس. في طبعا فيسلز كتير بعرف احسها يعني كتير قوي، المفروض ان انا هعرف احسها بقى في البطنه، بس انا بتكلم دلوقتي على الراديال بالس. ماشي، بيقول لك ايه فبالتالي ان طالما ان يعني الراديال بالس دوت انا حسيته، ده بيديني فكره عن مصدره اللي هو مين، اللي هو الفنتريكل، او عن الهارت عموما. ماشي، يبقى انا لما اعرف الراديال بالس ده فيه مشكله في الريت مثلا مش منتظم مثلا او سريع او كده، يبقى معنى كده ان الهارت بيضخ سريع او مش منتظم او كده. فاهمين؟ فكل حاجه بتدل على ايه، على الحاجه اللي عملتها. طيب يبقى ازاي بقى بيقول لك الميثود او البروسيجر ازاي؟ زي ما هو عامل كده بالظبط، بيجيب 3 صوابع اللي هم في النص دول، ويروح عامل كومبريشن كده على طبعا احنا عارفين ناحيه عندنا في حاجه اسمها ريديوس والالنا، احنا اسمه الراديال عشان هو ناحيه الراديوس، والراديوس دي بتبقى ناحيه الصنب، عشان ما تلخبطوش نفسكم لما تيجوا تحسوا. بيبقى ناحيه الابهام هي دي الراديال، عشان مثلا واحد حاطط ايده كده او كده، هي اللي ناحيه الصنب هي الايه، هي الناحيه الراديال، هي ايه الراديال اسبكت يعني، هي اللي ناحيه الايه الصباع الكبير اللي هي الصنب الابهام. ماشي، وبتروح عامل كومبريشن كده على العظمه بالثلاث صوابع دول، وبتحس بالتب يعني باطراف اصابع اطراف الصوابع كده، يعني مش بايدي كلها او ببطن ايدي او كده، لا هو عشان يعني دي احسن حاجه او احسن مكان بيحس البلسيشن يعني، اللي هو التب اوف الفينجر، يعني ايه اطراف الاصابع كده، بس بالثلاث صوابع دول، وبتعمل كومبريشن. يعني انا هقول لكم التفاصيل دي للعلم يعني، لكن انتوا هيجيلكوا الصوره وخلاص. انت المفروض بتضغط بصبعك في 3 صوابع هم انت حاططهم، الصابع اللي هو الديستال ده اللي هو ناحيه بره ده انت بتضغط بيه، بتعمل كومبريشن كده عشان تقفل الارتري، فيبقى الدم جاي بقوه وانت سديت الطريق، فتعرف تحس بقى، يبقى كأن الدم محبوس تحت ايدك بقى، فتعرف تعد كويس وتحس بيه كويس وكده. ماشي. طيب ايه اهميته بقى او significance؟ بصوا اول حاجه بعرف الريت، بعرف 4 حاجات، هو بعرف حاجات كتير بس اللي علينا 4 حاجات. اول حاجه بعرف الريت، الهارت ريت. المفروض ان انا بعد دقيقه، هو حتى لابس الساعه اهوت، طبعا مفيش تقيس بلس من غير ساعه، لازم تكون ماسك لابس ساعه. فانت دلوقتي هتروح حاطط صوابعك، المفروض 3 صوابع، في ناس بتحس بصابع واحد او صابعين عادي يعني، بس يعني المفروض ان هو 3 صوابع، وتحطهم على الراديال اسبكت اهيت اللي هي ناحيه الصنب، وتعد، اول ما الدقيقه تعد انت تعد مع الدقيقه، تشوفهم كام نبضه ايه في الدقيقه، او كام حاجه كام بيت انت حاسسها تحت ايدك في الدقيقه. فالمفروض النورمال ان هم يحصلوا ايه، يبقوا من 60 ل 90، 60 70 80 90، ده كده ايه نورمال. طيب ماشي، لو اكتر من كده يبقى تاكي كارديا، لو اقل من كده يبقى اسمه برادي كارديا. ماشي، it indicate الهارت ريت.
يبقى عشان هو اصلا كل نبضه انت حاسسها تحت ايدك هي مصدرها من القلب. ماشي، فيبقى ده بيدل على الهارت ريت. النورمال من 60 ل 90. طيب دي اول حاجه بعرفها. تاني حاجه اعرفها اللي هي الريزم، هل هو منتظم ولا غير منتظم؟ يعني مثلا هل هي نبضه ورا نبضه ورا نبضه المسافات بينهم متساويه، ولا نبضه ونستنى شويه كتار ويجي نبضتين 3 4 5 ورا بعض وبعد كده، فاهمين؟ يبقى هل هو ريجولار ولا irregular؟ ده بيدل برضو على الريزم اوف ذا هارت، يعني هل القلب بيضخ بطريقه منتظمه، فبالتالي النبضات دي وصلت لي حسيتها بايدي منتظمه، ولا irregular فيها اريزميا. ماشي، يبقى ده بيدل. يبقى اول حاجه الريت والريزم، دول اول حاجتين بحسهم بعلق عليهم. تالت حاجه اللي هي الفورس، يعني قوه النبضه دي، هل الدم هو داخل هو مندفع في الفيسل، قوته طبيعيه ولا ضعيفه ولا قوي قوي. بيقول لك كديفينيشن اتس ذا external pressure needed to occlude the blood flow completely. بص، هو في الصوره اللي حاططها اللي هو اللي فوق دي حاططها عشان الفورس. هو بيقول لك ان انت هتروح عامل كومبريشن بالصابع اللي هو البروكسيمال ده. المفروض ان الراديال ارتري اهو، المفروض ان الارتري ماشي هنا اهو تحت ايدك، وانت رحت عامل كومبريشن بالصابع اللي هو عليه سهم ده، فانت يعتبر قفلت الارتري خلاص. خلاص المفروض ما فيش دم هيعدي تاني. فالمفروض ان انت الصابعين دول ما يحسوش بالس بعد ما انت عملت كومبريشن هنا. فبيقول لك طب لو انت بقى عملت كومبريشن قوي، يعني احتجت قوه كبيره قوي اوف عشان تقفل البلاد فلو، يبقى معنى كده ان ده الدم ده الفورس بتاعته قويه. طيب لو انت مجرد بس ما ضغطت ضغطه خفيفه كده بالصابع دوت، لقيت البلس مش حاسه هنا، يعني البلاد فيسل اتقفل، يبقى معنى كده ان ده اصلا الفورس هنا ضعيفه، قوه اندفاع الدم هنا ضعيفه، لدرجه ان انت مجرد بس ما ضغطت بصبعك حاجه بسيطه خلاص البلاد فيسل اتقفل، فما بقتش حاسس هنا ولا هنا. فدي ميكانيزمات في البطن، يعني حتى مش بنتسأل فيها، بس هو بيقول لك كديفينيشن يعني الفورس اتس ذا اكسترنال. اصل انت هتسأل يعني ايه فورس يعني في الفيسل، فاهمين؟ اتس ذا اكسترنال بريشر نيدد تو اوكلود البلاد فلو كومبليتلي. زي ما قلت لك انت بتضغط بصبعك اللي هو البروكسيمال عشان تقفل التيار الدم، فلو انت احتجت ضغطه بسيطه يبقى معنى كده ان الايه ده ويك، قوه الدم في الفيسل ضعيفه. طب انما لو احتجت ضغطه قويه قوي عشان تقفل بقى، فهيبقى دي ايه؟ ده يبقى دوت بيج او لارج ايه فوليوم او لارج قوه كبيره يعني. طبعا الحاجه دي بتبقى بالخبره، يعني انت مش بتبقى حطيت ايدك انت حاسس نبضات انت مش عارف دي قويه ولا ضعيفه ولا ايه، بس دي بتبقى بالخبره بقى. لما تشوف عينين كتير بتقدر تميز البيت الضعيفه من القويه من كده. طيب يبقى دي تالت حاجه بعلق عليها. يبقى انا علقت على الريت، كام نبضه في الدقيقه، والريزم منتظم ولا لا، وعلقت على الفورس. رابع حاجه بعلق عليها اللي هي كونديشن اوف الارتيريال وول. ببدا اعمل حاجه اسمها رولينج، او كاني بمرم الارتري تحت ايدي كده، بريسنج اند رولينج للراديال ارتري. يعني ببدا بصابعي دوت اللي هو التالت ده، واضغط على الراديال ارتري واعمل له رولينج او رايح جاي عليه كده. فبيقول لك ان انت لو العيان ده عنده اثيروسكليروزس اللي هو تصلب الشرايين، بيكون العيانين الاثيروسكليروزس بيكون البلاد فيسلز بتاعتهم كلها بتكون ثيك، بيبقى الوول بتاعها تخين، فانت هتبدا تحس الارتري تحت ايدك، فيبقى كانه كورد لايك، كان في حبل تحت ايدك معدي انت حاسه تحت ايدك كورد لايك. يبقى ده في عيان اثيروسكليروزس على طول. ماشي، يبقى ده الكونديشن اوف الارتريال ايه وول. يبقى اربع حاجات بعلق عليهم في الايه في البلس الراديال بلس. اول حاجه اللي هي الريت، كام نبضه في الدقيقه، والنورمال من 60 ل 90. وممكن مثلا يجيب لك الصوره دي في الامتحان ويقول لك النورمال ريت بكام، من 60 ل 90 كده يعني. وبعد كده يقول لك اتعلق على ايه تاني بقى، الريزم مثلا، الريزم هل هو منتظم ولا لا، والفورس اللي هي يعني قوه اندفاع الدم جوه الراديال ارتري، والكونديشن اوف الارتيريال وول. لو في عيان اثيروسكليروزس هتحس كانه حبل تحت ايدك، كانه كورد لايك، هتحس الارتري نفسه تحت ايدك عشان الوول بتاعه تخين من تصلب الشرايين ده. ماشي، يبقى كده دي تاني عنوان معانا اللي هو الايه الراديال بس، ما فيهوش حاجه خالص. يبقى احنا كده خدنا اول حاجه اللي هي الهارت ساوند اللي هي الاوسكالتيشن، وبعد كده سمعنا عملنا البالبيشن بتاع الراديال ايه بلس. نيجي لتالت حاجه اللي هي الايه الارتيريال بلاد بريشر، او ازاي اقيس الضغط. بصوا ازاي اقيس الضغط، معظمنا عندنا فكره عنه، وحتى اللي مش عندنا فكره عنه يعني هنعرف، هي بسيطه يعني ان شاء الله. بصوا ميجرمنت اوف الارتيريال بلاد بريشر، ازاي اقيس الضغط. بيقول لك الارتيريال بلاد بريشر ده عباره عن ايه اصلا كديفينيشن، اتس ذا لاترال بريشر اوف البلاد في الارتيريال وول. يعني الدم ماشي في الارتري، والدم ده وهو ماشي عامل ضغط على الوول، بتاع البلاد فيسل، فاللاترال بريشر دوت هو اسمه الارتيريال بلاد بريشر. نورمال 120/80.
يعني 120 ده مين و80 ده مين؟ ال 120 ده اللي هو السيستوليك بريشر، يعني اثناء الايه انقباض القلب اللي هو السيستول. احنا اصلا القلب عباره عن كل الكلام ده على الفنتركل، لان انا بحس في البريفرال سيركيوليشن يعني الحاجات اللي جايه من الاورطه، فالاورطه ده جاي منين؟ جاي من الليفت فنتركل، فاهمين؟ ف فبصوا يبقى احنا بين ال 120 على 80 دي مين اصلا؟ ال 120 دي اثناء السيستول او اللي هو الانقباض. السيستول يعني كونتراكشن ودايستول يعني ريلاكسيشن. فالسيستول اثناء الكونتراكشن والدم بيندفع في الاورطه، بيبقى الضغط ماشي بضغط عالي قوي في الاورطه، فبالتالي بيبقى الضغط ده اعلى، بيبقى 120. وبعد كده في الدايستول الدم خلاص الاورطه ده مقفول، بس طبعا في دم طبعا في البريفرال سيركيوليشن، بس ضغطه اقل شويه، بيبقى ضغطه ايه 80. ده النورمال يعني. فبيقول لك السيستوليك بريشر اتس ذا ماكسيمم بريشر ريتشد ان ذا ارتريز ديورنج السيستول، بيبقى 120. والدايستول برضه المينيمال بريشر ريتشد في الارتريز جاست بيفور الفنتريكولار ايجكشن. ما هو قبل الفنتريكولار ايجكشن يعني قبل السيستول هو الدايستول، ما هو الايجكشن بتساوي سيستول، جاست بيفور السيستول تساوي دايستول، صح؟ يعني قبل ما هو السيستول وراه دايستول، السيستول وراه دايستول، فقبل الدايستول هيبقى فيه سيستول، فاهمين؟ فبيقول لك عشان كده بيقول لك جاست بيفور الفنتريكولار ايجكشن، اللي هو بيبقى اقل ضغط خالص في الجسم قبل ما يحصل ايه كونترا سيستول، وبيبقى ايه 80. ده النورمال. طبعا مفيش حاجه اسمها رقم قطع يعني في الطب كله، فبيبقى في حاجه اسمها رينج، بيحطوا رينج يعني مدى كده. فبيبقى السيستول من 90 ل 150 والافريج يعني، والدايستول بيبقى من 60 ل 90. ماشي. يبقى دي كده ايه ازاي اقيس الايه، ده شويه ديفينيشنز كده في الاول. طيب ايه بقى الماتيريالز اللي انا هحتاجها او الحاجات اللي انا هحتاجها عشان اقيس الضغط؟ اول حاجه سفيجمو مانومتر، ده اللي هو جهاز الايه الضغط ده، سفيجمو مانومتر. وده ممكن في طريقه لقياس الضغط ان انا بستخدم جهاز الضغط لوحده من غير سماعه، هنتكلم عليها دلوقتي، اسمها بالباتوري ميثود. يعني بعتمد على البالبيشن، بعتمد على الراديال بالس اللي انا لسه قايلاه دلوقتي ده بدل السماعه. بس دي لها عيب ان انا ما بتقيسش غير السيستول بس، هنقولها دلوقتي. وفي طريقه ان انا استخدم السماعه مع جهاز الضغط اللي هي الستيثوسكوب اللي هي السماعه. ماشي. يبقى السفنجمومانومتر والستيثوسكوب. طبعا دي الطريقه اللي كلنا بنستخدمها، يعني اللي هي الطريقه اللي بالسماعه، عشان دي بتقيس لي سيستول ودايستول. انما اللي هي ما فيهاش سماعه دي ما بتقيسش الدايستول، بتقيس سيستول بس. طيب نيجي بقى للايه، ازاي نقيس بقى؟ بيقول لك في عندنا طريقتين. اول طريقه دي طريقه قديمه قوي اسمها البلباتوري ميثود. البلباتوري جاي من بالبيشن يعني احساس. بلبيت مين؟ بلبيت الراديال بالس، الراديال البلس اللي انا لسه شرحها من شويه، اللي هو انا بحط ايدي عند الراديال اسبكت وابدا احس البلس. دي طريقه it can be used only to determine systolic pressure، يعني بتستخدم بس عشان اقيس الايه السيستول اللي هو الرقم الكبير اللي هو ال 120، لكن ما بتقيسش الدايستول. فدي طبعا مش حاجه كويسه، انا عاوز اعرف السيستول والدايستول. ماشي. ففي طريقه تانية اللي هي الاوسكالتاتوري ميثود، اللي هي بستخدم فيها السماعه بقى، دي بتجيب لي بقى سيستول ودايستول عادي. ماشي. قبل ما نقول بقى كل طريقه بتتعمل ازاي، هنعرف بقى الاول جهاز الضغط ده بيتكون من ايه. احنا قلنا السماعه بتتكون من ايه، لسه قايلينها بقى ايه في الاول عند الهارت ساوند. طيب دلوقتي جهاز الضغط بيتكون من ايه؟ بيبقى ده عباره عن اللي هو الجهاز الزئبق. بيبقى ايه؟ بيبقى فيه العمود ده بيبقى فيه عباره عن زئبق ميركوري مانومتر، بيبقى فيه عمود زئبق كده. وعمود الزئبق ده اللي هو بيمثل ايه الضغط، يعني مثلا القرايه بتاعته عند 120 يبقى ده الضغط ده 120 كده، ده بيمثل ايه القرايه بتاعتي، بتبقى مترقم هنا كده. ماشي. ويبقى عندي ده البوكس كيس، بيبقى فيه بوكس كيس صندوق يعني فيه البتاع، والبتاع اللي بتتلف حوالين الايد دي اسمها الكف، بلاد بريشر كف، دي بتتلف حوالين البريكيال ارتري. والبتاعه دي المضخه اللي هي البامب بتاع كده، بنفخ بيها عشان انفخ الكف ده، دي بتبقى متوصله بالايه بالكف عشان انفخ بيها الايه الكف. ماشي. وبيبقى فيه صمام هنا فالف كده، صمام عشان افتح واقفل الايه، يعني بعد ما انفخ المفروض ان بعد ما بنفخ الكف دوت اقفل الفالف ده عشان الهواء ما يخرجش تاني. بصوا انا هشرح لكم ازاي بقى بنقيس يعني على الصوره الاول وبعد كده نقرا الكلام. اول حاجه الفكره ازاي اصلا. الفكره ان انا هنا عندي بريكيال ارتري. ماشي. البريكيال ارتري دوت انت بيبقى ماشي فيه الدم بضغط معين اللي هو ضغط جسمك اللي هو 120 على 80 مثلا. ماشي.
فانت طول ما الضغط ده خلاص مفيش ضغط عليك يعني عادي، انت حاسس البلس برضو عند الراديال، ما هو البريكيال ده مودي على الراديال، فانت حاسس الراديال بلس. ماشي. طيب انت دلوقتي جبت بقى جهاز الكف اللي هو فكرته ايه، ان انت بتنفخه بالبتاع المضخه اللي في ايده دي، بيبدأ ينفخ فيها الايه الكف دوت لحد ما يعمل بريشر اعلى من انت عمال تنفخ تنفخ تنفخ، عمال تطلع 100 120 130. انت اول ما عديت ال 120 دي عملت كومبريشن على الفيسل على البريكيال ارتري فقفلته، فبقيت مش حاسس هنا، فيعني كأنك ايه البريشر اللي عملته هنا ده قفل البريكيال ارتري خالص. فبيقول لك هنا الارتري كلوزد، انت دلوقتي عمال تنفخ اهوت، فعملت بريشر اعلى من البريشر اللي موجود يعني انت ضغطك 120، الدم ماشي بضغط 120، انت رحت الكاف دوت نفخته، خليت الكاف ضغطه 130، فكأنه زنق الارتري، قفل الارتري، عمل كلوجر للارتري. فبالتالي اما انت تيجي تحس هنا بعد ما نفخت الكاف وعدى وباكتر من 120، انت مش تبقى حاسس هنا راديال، لان خلاص الفيسل وقف هنا، الدم وقف هنا. ماشي. وبعد كده يبقى انا دلوقتي لما اجي احس في البلباتوري ميثود، ركزوا معايا، لما اجي دلوقتي في البلباتوري ميثود انا معيش سماعه اصلا، انا بستخدم ايدي بس، واللي انا بقيس السيستول اللي هو الرقم الكبير اللي هو 120. انا دلوقتي حطيت ايدي على الراديال بالس زي ما انا عرفتكم بنعملها ازاي، حطيت 3 صوابع اهو، وبعد كده يبقى انا دلوقتي الدم ماشي عادي في البريكيال، وبعد كده ودع على الراديال عادي اهو. قمت رايحه دلوقتي جايبه الكف ولفيته ونفخت الكف. مثلا نفترض ان انا ضغطي 120 دلوقتي، 120 على 80، بس انا قلت لكم الطريقه دي بتقيس السيستول بس، فنخلينا مع ال 120. ماشي. انا دلوقتي عماله انفخ الكف، اول ما الكف عدى ال 120، اول ما ضغط جوه الكف ده عدى ال 120، قفل لي البريكيال ارتري، مبقاش في دم تاني بيعدي، فبالتالي مفيش دم بيعدي في البريكيال، يبقى مفيش دم في الراديال، يبقى انا مش هحس حاجه. اول ما احس ان انا مش حاسس البلس تحت ايدي، هبص على قرايه الزئبق، هلاقيها عدت ال 120، يبقى انا يعني هلاقيها مثلا 121 كده، يبقى انا ايه ضغطي 120. ماشي. لان انا بنفخ البتاعه دي تدريجي، لان البتاعه دي بتتنفخ تدريجي، فانا ضغطي 120، يبقى انا بنفخها في الاول تبقى 50 60 70 80، كل ده انا حاسس 90 100 كل ده انا 110، كل ده انا حاسس تحت ايدي الراديال. اول ما وصلت ال 120 هيبقى خلاص البلاد فيسل اتقفل، البريكل ارتري اتقفل، فانا ما بقتش حاسس، عيني على طول على الزئبق، هبقى ايه هلاقي القرايه 120. فاهمين؟ يبقى دي طريقه الايه البلباتوري ايه ميثود. نقراها بقى. بيقول لك can be used only to determine السيستوليك blood pressure، قلت لكم دي بتقيس السيستول بس، الديستول هنا ما اقدرش اقيسه. بيقول لك when the pressure inside the cuff is raised just above the systolic pressure in the underlying brachial artery, the blood flow would stop and the radial pulse would disappear. زي ما قلت لكم ان انا بنفخ البتاع ده تدريجي، الكف تدريجي، فعمال يعلى 80 90 100 كل ده انا حاساه، طول ما انا حاساه يبقى انا لسه الضغط جوه الكف اقل من ضغطي، فاول ما اوصل للرقم بتاعي اللي هو 120، او انا مثلا ضغطي عالي 130 140، اول ما اوصل للرقم اللي هو ماشي في البريكيال ارتري ويتساوى معاه، هيحصل اوكلوجر للبلاد فيسل، هتلاقي البلاد فيسل ده قفل، فتلاقي انت الراديال باص مش حاسه، اول ما احسش الراديال باص عيني على طول على الزئبق، الاقي اشوف القرايه كام، هلاقيها 120 130 كده حسب الرقم يعني. فهمنا دي؟ نيجي بقى دي اول طريقه اللي هي البلباتوري ميثود، دي طريقه طبعا مش حلوه لان بتقيس لي السيستوليك بس، انا عاوزه سيستول وده ستول. ماشي. يبقى دي مش بيستخدموها قوي، اللي دي بستخدمها في حاله لو انا مش معايا سماعه بس يعني. طيب دلوقتي بقى كلنا معانا سماعات، فبنعمل الطريقه التانية اللي هي الاوسكالتاتوري ميثود. دي بتعتمد على ايه؟ برضو قريبه من الفكره شويه بتاعت اللي فاتت. اول حاجه ان انا ما بستخدمش ايدي خالص، انا عندي برضو نفس جهاز الضغط ونفس كل حاجه، بس بجيب بقى السماعه بتاعتي واروح حطها على البريكيال ايه ارتري هنا مثلا. ماشي. بصوا انا بحط السماعه بتاعتي هنا، وبعد كده ببدا انفخ برضو الايه الكف برضو بتاعي تدريجي، الدم عادي ماشي في البريك الارتري هو راسمهولك، فايه الدم هو ماشي، انا حاطه الصوت مش سامعه حاجه لسه، فبعد كده عماله انفخ الكف لحد ما الضغط وصل مثلا، انا برضو ضغطي دلوقتي 120 80 مثلا،
فالضغط وصل بتاع الكف جوه لما الضغط الكف ده بيتنفخ هواء، فعمل ضغط جواه، فلما الضغط بتاع الهواء ده اللي هو في الكف يقوم عامل لي كومبريشن بقى على ايه، على البريكيال ارتري. فالمهم فعمل كونستريكشن في البريكيال ارتري. ببدا ساعتها هسمع في السماعه صوت، هسمع صوت نبضات بيسموها الكوروتكوف ساوند. كوروتكوف ساوند دي بتبقى عباره عن ايه، كانها نبضات كده. اول ما اسمع دي عيني على طول على الزئبق، يبقى دي القرايه سيستول. يبقى انا دلوقتي انا حاطه السماعه مش سامعه حاجه، عماله انفخ في الكف لحد والضغط بيعلى تدريجي 180 90 100 120 110 120. عند 120 اللي هي متساويه مع ضغطي هبدا اسمع صوت ساوند في السماعه، اللي هو ايه، صوت زي نبضات كده، اسمها كوروتكوف ساوند. ماشي. والاصوات دي هتفضل مستمره شويه، تك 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 كده. وبعد كده اول ما الصوت ده يختفي، اول ما الاصوات اللي هي الكوروتكوف ساوند دي تختفي، يبقى انا عيني على طول على القرايه برضو اقرا الدايستول. يبقى دي اسمها الايه، الاوسكالتاتوري ميثود. سهله جدا، ما فيهاش بس غير ان انا بسمع صوت، بدل ما بحس بايدي بسمع الصوت. بيقول لك البرنسبل بتاعها ازاي، بيقول لك البلاد فلو ان ذا brachial artery is usually streamline which is silent. يعني بيبقى الدم في البلاد فلو في اي ارتري اصلا مش البريكيال بس بيبقى مش عامل صوت. فبيقول لك لو البريكيال ارتري دي partially constricted، يعني انضغط او اتضيق باي ذا كاف اوف السفيجمومانومتر، اللي هو الكاف انت عمال تنفخه فعمال يضيق لك في الايه، في الارتري. ماشي. فلما انت بتضيق الارتري بيبدا يعمل صوت، يبدا الدم وهو ماشي يعمل صوت، اللي هو الايه، البلاد فلو بيكام تربلنت، يعني بيبقى ملخبط كده، وبيروديوس اوديبل ساوند اللي هو الايه، الكوروتكوف ساوند. ده اللي هو ده بيبقى عباره عن كلير تابنج ساوند، كأن خبطات كده، كأنها نبضات يعني. ده بيكورسبوند للسيستول. اول ما اسمع الكلير تابنج ساوند ده اللي هو كوروتكوف ساوند، ابص على الزئبق على طول، يبقى دي القرايه الكبيره اللي هي 120، ده السيستول. بعد كده الصوت ده هيبقى بيكام ميرمرش، يعني هيبقى البلاد فلو اصلا قلت لكم اما بيعمل تيربلنس في اي حته، يعني الدم بيبدا يتلخبط كده بيعمل صوت ميرمر، يعني انت سامع اصوات كده كأن بيبقى صوت كده، بيبقى continuous murmur. وclear tapping sound reappear و it's intensely gradually increase. على فكرة الحاجات دي بتحصل في وقت ثواني، يعني انت مش بتلاحظ كل الخطوات دي. انت اول ما بتسمع الصوت خلاص بتستنى شوية، بتسمع الاصوات بتاعت بتبص على السيستول، وبعد كده الصوت ده بيفضل مستمر شوية اللي هي النبضات دي، وبعد كده بيقف فجأة suddenly muffled يعني بيهدى. وكورسبوند اول ما الصوت يهدى او يختفي خالص، انت بتقرا على القرايه التانية اللي هي الايه، ال80 اللي هي الدايستوليك بريشر. وبعد كده الساوند بيديسابير، انت اصلا مش بتسمعه غير اول ما يظهر واول ما يختفي. انت مش بتسمع بقى الميرمر اللي في النص، ولا المافلد ساوند، ولا يعني مش بتلاحظ التفاصيل دي كلها، لان بيبقى في وقت قليل قوي. فاهم؟ ف بس كده يبقى لو حد بس يعرف حد يعرفه الضغط بيتقاس ازاي، احنا كده قلنا نظري بس، ناقص بس تعرفوه عملي يعني. نسيت اقول حاجه بس عشان ما تتلخبطوش، ان الاصوات دي بتظهر لما انا بوطي، يعني بعد ما بنفخ الكف. هو الكف اصلا وانا نفخاه كده في الاول البلاد فلو مقطوع، يعني مفيش اصلا دم واصل. وبعد كده ببدا اهوي الفالف بتاعه الكف، يعني ببدا اخرج الهواء بالراحه خالص. وبعد كده بقى الاصوات دي بتبدا تظهر بقى. يبقى بقى اول ما بهوي الكف ببدا اسمع الاصوات بقى، اللي هي اول حاجه اللي هو كوروتكوف ساوند، اللي هو التابنج ساوند ده كانها نبضات، يبقى ده السيستول. وبعد كده هتظهر المرمر، وبعد كده بقى ايه، الصوت هيختفي خالص، يعني هيقل الاول وبعدين يختفي. يا اول ما يختفي يبقى ده، اول ما يقل يبقى ده الدايستوليك ايه، بريشر. ده بس عشان لو حد عاوز يجرب يعني ايه ما يتلخبطش. طيب يبقى كده كده الطريقه دي حلوه جدا اللي هي الاسكالتاتوري ميثود، لانها بتجيب لي السيستول والدايستول. لها عيب وحيد صغير يعني يمكن نتجاهله، اللي هو انه بيقول لك في حاجه اسمها الاسكالتاتوري جاب يعني فجوه، بتكون في دي بتبقى مشكله في ان السيستوليك بلاد بريشر والدايستوليك بلاد بريشر على ما الصوت ده ايه بيتنقل في السماعه، اللي هو التابنج ساوند ده على ما بيبدأ يظهر في السماعة بيفرق شوية في الضغط، بتبقى حاجة بسيطة يعني بيسموها الاسكالتاتوري جاب. بس دي يعتبر مشكلة بسيطة إذا احنا قارنا الاسكالتاتوري ميثود بالإيه، بالبلباتوري ميثود. يبقى يبقى كده عندي طريقتين، البلباتوري ميثود اللي هي بعتمد بيها على الراديال بالس، والتانية اللي هي الاسكالتاتوري اللي أنا بعتمد فيها على السماعة والأصوات اللي أنا بسمعها. طيب بيقول لك كل واحده لها مميزات وعيوب طبعا. البلباتوري ميثود مميزاتها ان هي بتافويد الاسكالتاتوري جاب، ما فيهاش حاجه اسمها اسكالتاتوري جاب، ما فيهاش سماعه اصلا. ماشي. انما عيوبها ان هي ان اكيوريت، مش دقيقه قوي البلبيشن، ان انا ممكن ما احسش مثلا لاي، مثلا ممكن بعمل طريقه البلبيشن غلط فمش بحس كده. ودي معلش دي غلطه في الكتابه، دي اونلي سيستوليك، هي بتقيس السيستوليك بس. ماشي، يبقى دي بتقيس السيستوليك بريشر بس.
طيب الاوسكالتاتوري ميثود ايه مميزاتها؟ ان هي بتبقى اكيوريت دقيقه عن اللي قبلها، وبتقيس السيستول والدايستول. طيب عيوبها اللي هي الاوسكالتاتوري ايه جاب. ماشي. طيب ممكن يجي لنا السؤال بقى في الامتحان ازاي. هو الصور دي من الداتا، بس هو حاطط اسئله ملهاش علاقه بالصوره. يعني هو جايب صوره الاوسكالتاتوري ميثود وبيسال على البلباتوري، بيقول لك واتس ذا ادفانتج اوف البلباتوري ميثود، اللي هي بتافويد الاوسكالتاتوري جاب، وان هي كمان طريقه سهله. يعني البلباتوري سهله، مش بحتاج فيها سماعه اصلا. ماشي. انما الصوره اللي هو حاططها دي صوره الاوسكالتاتوري، هو حاطط السماعه اهو. ماشي. طيب الصوره التانية بيقول لك explain how to measure الارتريال pulse، اللي هو حاطط الصوره هنا مظبوطه، ان هو بتحط ايدك على تشرح له بقى، تحط 3 fingers الميدل 3 fingers على الراديال ارتري، على الراديال اسبكت، وبعد كده تعلق له بقى على الريت والريزم والايه والفورس والكونديشن اوف الوول، البلاد فيسل ايه وول زي ما احنا قلنا يعني. جيب فول كومنت اون نورمال ارتريال بالس. النورمال هيبقى الايه، هتعلق برضو الريت بيبقى من 60 ل 90، الريزم بيبقى ريجولار، اللي هي الفورس بيبقى نورمال فورس، والكونديشن المفروض ان انت ما تحسش الارتري تحت ايدك، بتحسه بس لو هو كوردا لايك في حاله الاثيروسكليروزس. طيب تالت سؤال معانا، الاسئله دي من الداتا. تالت حاجه بيقول لك واتس ذا هارت ساوند ذات كان بي نورمالي هيرد. يعني ايه الهارت ساوند اللي انت المفروض تسمعها؟ اللي هي اس 1 واس 2. الصوره مش ملهاش علاقه قوي. اس 1 بنسمعها على الميترال والبلمونري. الميترال اللي هي بي دي الميترال اريا، بيبقى في الليفت فيفث انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار. التريكاسبيد اريا هو هنا حاططها غلط، المفروض التريكاسبيد اريا تحط الناحيه دي، ناحيه الشمال، ليفت باراسترنال. طيب الاورتيك والبلمونري، الاورطه ناحيه اليمين في السكند سبيس، والبلمونري قصادها بالظبط في السكند، هو حاططها برده هنا تحت سبيس غلط، يعني المفروض البلمونري في السكند سبيس ناحيه الشمال. ماشي. بس هو مش سائل عليها يعني. بس اللي هما نورمالي هيرت اس 1 واس 2. بس كده خلصنا الراوند السكشن الاولاني. يا رب يكون سهل. ان شاء الله هعمل فيديو تاني اشرح لكم فيه الاي سي جي، اللي هو السكشن التاني بقى بتاع الاي سي جي، واكتبوا لي في الفيدباك رايكم في السكشن. بس كده، شكرا لكم.